فندق البيثيو بيش في بينانغ، غرفة من نوع جراند ديلاكس. جراند ديلاكس مطلة مباشرة على البحر. هذا حمام الغرفة. طبعا هذه الغرف محدثة، تم تحديثها مؤخرا. هنا الشاور مفصول، هنا بانيو مع شاور، تواليت، شطافة موجودة. طبعا الكاربت هذا مغير جديد، 4 أشهر فقط. هنا تلفزيون مسطح، حجم كبير ممتاز. السرير هنا حجم كبير ما شاء الله، حجم كبير جدا، يعني يتسع إلى 4 أشخاص. مجلس. هنا الفيو، المنظر، هنا البحر. طبعا غرفة هذا النوع كلما كنت أرفع كلما كان المنظر على البحر أحسن أحلى. هنا حديقة الفندق، حديقة كبيرة لا بأس. هنا بلكونة، كراسي وطاولة. هنا البحيرة أو هنا المسبح، مسبح الفندق، يعني هو مسبح الفندق بشكل رائع. طبعا في وسط المسبح تجد بوفية هنا الوسط هذه. هنا مسبح الأطفال، منظر رائع جدا حلو. أعيد، هذه الغرفة من نوع جراند ديلكس في فندق البيثيو بيش في بينانغ.